السلام عليكم، غاشي بنيكيل والقبائل المجاورة. اليوم رحنا عند خونا حفيظ القلي اللي هو ينتمي الى فرقه ولاد فارس. تحياتي لكم وتحية لبنيكيل كاع اللي هو الشيخ حفيظ القلي اللي هو خطي بقلة يطلق صلاحه. خويا حافظ شي كلمة. مرحبا بك خويا عصام من تندرارة حتى لوجدة، تحياتي ليك وتحياتي للمتابعين ديالنا خويا عصام. وتحياتي لكم كاع وتسنانا في interview غادي نسولوا خونا حفيظ وغادي نسولوا على خونا الطيب اللي الله يطلق سراحه اللي راه في الجزائر. وتحياتي لكم وتسنانا في فيديو ان شاء الله. ايا تهلاو تهلاو. في خاطرك مليح والناس المليحة ومالها مليكة تبدل حالها، ومالها رشيدة تبدل حالها.